لازم نضب اغراضنا ونفل. روان، والله لردك على الشارع يلي جيتي منه يا مرت خيي. انغرمت بالست ليال من اول نظرة. اخر عرض عندي اياه لإلك. هيدا كان ناقصنا. مغرور وكذاب ومحتال. هددني وما خلاني احكي. بدي اياكي تنسي هذا الرقم. بدي حقي على اخر قرش. فل، ما بدي اشوفك. صحن يومي بالحلقة الأخيرة، الأحد بعد الأخبار على الجديد.